هذا سلمك الله كتاب حفيل وجميل وجليل، ويحتاج إلى مثله لباقي الأقطار. قام على خدمته أخونا الحبيب فضيلة الشيخ المسند عمر ابن محمد سراج حبيب الله وفقه الله، أخونا الفاضل من المشايخ من أهل الإسناد ومن المشايخ المعتنين بالقراءة والإقراء والإجازات. رحل هو أصلا وهو من أهل تلك البلاد من بلاد الهند، وهو أخذ إجازات من هنا وهناك، لكنه خطر في باله صارت له قصة، لماذا لا تجمع أسانيد أهل الهند وإجازاتهم وعلماء الهنود في مجلد بحيث تنقى من الدخيل عليها ويفصل فيما أخذوا مما لم يأخذوا، لأنه يقول بعضهم يأخذ الإجازة ويسقطها إسقاطا على كتب ليست داخلة في الإجازة، لكن بعض الألفاظ ربما كانت مهمة، ربما يتشبعون، يعني إما هذا أو هذا حصل. هو الذي حذاه لهذا أن يكون يبين بيانا علميا ماذا تضمه الإجازات ومما لا تشمله الإجازات، هذا وهذا أراد. هذا استدعى منه أن يقوم بزيارات متعددة للهند كثيرة، بعضها يمكث فيها شهورا وبعضها لا، وقابل أناسا وقابل من المجيزين والعلماء، وسافر عدد من البلدان داخل الهند أصلا، ورجع إلى مكتباتهم الخاصة والمكتبات العامة، فأخرج مخطوطات كانت أكثر عمدة هذا الكتاب الضخم 7 مجلدات ضخمة، أكثرها من المخطوطات التي لم ترى النور من قبل، فيها إجازات نادرة جدا تطبع لهنا له لأول مرة في هذا الكتاب الحفيل وفقه الله، وفيها مقدمة علمية طريقة إدارة الدروس في بلاد الهند منذ القدم، كيف بدأت الدروس ثم بدأت المدارس ثم الجامعات والمتون الدرس وكيف تأخذ الإجازات عندهم. هذه في المقدمة اللي هي نبذة تاريخية عن طريقة تداول العلوم وأخذ الإجازات عليها، ثم بدأ بعد ذلك وسمى كتابه الإجازات الهندية وتراجم علمائها لأخينا الحبيب فضيلة الشيخ المجيز المسند عمر بن محمد سراج حبيب الله وفقه الله. الكتاب متعوب عليه بمعنى الكلمة، والكتاب الحقيقة هذه الإخراجات الجميلة التي يشكر عليها، وأي كتاب يتعب عليه ينبغي في هذا الزمان مع تطور الكتابة والطباعة. شوف هذه هو الآن يأتي بنماذج دار العلوم، هذه الدروس والتي كانت عندهم، طبعا هذا يأتي بها إذا كانت غير عربية يأتي بها، لكن ثم يعربها بعد ذلك. شوف لاحظة، يذكر لك في الأسبوع الأول ماذا يأخذون، الأسبوع الثاني دار العلوم، هذه دار ثانية تحصلها الجامعة الفلانية، الجامعة السلفية في بنارس. شوف لاحظة، هذه خطة جميلة ذكرها كما هي. ثم بعد ذلك صنع ولدي، جاء إلى طريقته كالتالي، أنه يأتي إلى الإجازة. أول ما يذكر لك الإجازة هذه مثالها، هذا أول ما يأتي لك إلى إجازة هندية من عالم هندي هو صاحب الإجازة، لمن أرسلها، فيترجم للمجيز وللمجاز، كلاهما يترجم لهما. واضح الآن؟ نعم. أصل الإجازات هندية، لكن قد تكون لمجاز غير هندي وربما كان هنديا فيترجم لهم. فإذا ترجم لهم، شوف هذه أولا يأتيك بنص الإجازة، ربما كانت بالمطبوع أو من ضمن الكتب الأسانيد والإجازات أو من الأثبات أو كانت نسخ خطية، يأتي بك هذا نموذج للإجازة من هذا مؤرخة، ثم يبدي يترجم. شوف ترجمة هذا اللي له صفي الرحمن مبارك فوري، يأتي بصورته إن كان له صورة وجدها عند أسره أو شيء من ذلك، ثم يترجم له، ويعتني جدا في قضية الترجمة من هم الذين أخذ منهم بالإجازة، لأنه هذه القضية من أخذ منهم بالإجازة. شوف لاحظ معي، أما شيوخه أشهر شيوخه، شوف لاحظ إذا ذكر الشيوخ يبدأ يترجم لهم بعدين، كل واحد يذكر لأنهم أجازوه، يترجم لمن لن يذكرهم في أصل الكتاب، أما اللي سيأتي لهم ترجمة مو عبر الكتاب لا يترجم له. وهذا معناه أن الكتاب حافل بالترجمات جدا، بعض قضايا الترجمة أخذها شفاها ومناقاة ومقابل لأسرهم أو لتلاميذهم أو شيء من ذلك، وهذا فيه إفادات عالية في الباب. بعد أن يذكر إلى وفاته إن كان توفي، يذكر هذا إيش هذا؟ إسناد اتصالي به، يعني إلى المترجم، إسناده إلى المترجم يرويه عن شيخ أو كم شيخ إليه بهذه الطريقة. وهذه طبعا إذا كان الشيخ يدرس في مثل هذه المدارس يأتي بها، وهذه صورة ثانية له أو شيء من ذلك. خلينا نشوف هذه نموذج للإجازات الخطية. لاحظ هذا نموذج. الكتاب الحقيقة حفيل وكبير ونفيس جدا، فيه من الإفادات العلمية العالية ما يشكر عليه صاحبه، وراح صور بنفسه، صور هذه إجازات خطية أيضا
هذه شوف صور المشايخ لمن لحقهم أو لهم مشايخ أو لهم صور. هذا مثال لبعض الكتب التي فيها إهداءات وشيء من كذا من علماء الهنود اللي ترجم لهم. والكتاب كما قلت لك كله حفيل بهذه الصور، وفقه الله. الكتاب 7 مجلدات ضخمة من إصدارات دار المحدث بالاشتراك مع مكتبة نظام يعقوبي الخاصة بالبحرين، والعلامة نظام يعقوبي وفقه قدم لهم مقدمة ممتازة وهو يحتفي بالكتاب، وأيضا ما شاء الله علماء مجيزيه من الهنود كثيرين جدا. طبعا هذا المجلد الأول، وكل الكتب على هذه الطريقة مجلدات. وهذا المجلد الأخير لما جاء، المجلد الأخير إن شاء الله يظهر عندي، قام وذكر نماذج من الاستدعاءات الهندية، يعني في الإجازات هذه نماذج من الاستدعاءات التي هي مشهورة عند أهل الإجازة والأسناد، يسمى استدعاء. ثم لما انتهى منها دخل إلى موضوع هذه الاستدعاءات كلها. لما انتهى منها جاء إلى باب هذه المشجرات، والمشجرات فيها نظرة عامة شمولية إلى من تدور عليهم الأسانيد الكبرى مثل شاه الله الدهلوي ومثل نذير حسين، فإن كثيرا من إجازات علماء الهند تدور عليهم لأنهم عمروا ولكثرة تلاميذهم. فوضع المشجرات هذه أو الخرائط الذهنية لأجل التقريب كيف أن هذا مما أكثرت عنه الرواية. ثم بعد ذلك ذكر المراجع وأشهر مصادر عنده عربية، ثم مصادر عنده بالأردية والفارسية وهي كثيرة رجع إليها. ثم بعد ذلك من ترجم لهم ومن ترجم لهم في الحاشية وإفادات عالية وفقه الله. 7 مجلدات من إصدارات دار المحدث وفقهم الله.